दर नबी पर पड़ा रहूंगा, पड़े ही रहने से काम होगा। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها
جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال
والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفة وتقضي لنا بها جميع الحاجة وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك أعلى الدرجة وتبلغون بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير.